حلف الناتو، لقاءات واتفاقيات، خلافات وتوترات. رغم اتفاق أعضاء حلف الناتو على حق تركيا في ردع النظام السوري بمعركتها التي أطلقتها شمال غربي سوريا، والتي أطلقت عليها اسم درع الربيع بسبب تعرض قواتها في إدلب إلى عدة هجمات أودت بحياة أكثر من 30 جندي تركي، إلى أن هناك خلافات وتوترات سابقة. فلنتابع معا القصة باختصار. في الآونة الأخيرة توترت العلاقات بشكل متزايد بين تركيا وأمريكا على خلفية عدة قضايا كصفقة منظومة صواريخ S-400 الروسية والشأن السوري وعملية نبع السلام، والتي على إثرها هدد الرئيس الأمريكي بفرض عقوبات على تركيا. فكان الرد التركي بتهديد مماثل، لكن هذه المرة تهديد أنقرة كان يمس حلف شمال الأطلسي، وهو إغلاق قاعدتي إنجرليك وكوراجيك العسكريتين. سنقوم بإغلاق قاعدة إنجرليك، كما سنقوم بإغلاق قاعدة كورجيك إذا لزم الأمر، وذلك متعلق بفرض عقوبات علينا. سنرد على ذلك إذا تطلب الأمر في إطار عرف المعاملة بالمثل. فماذا تعرف عن هاتين القاعدتين وعن ارتباط تركيا بحلف الناتو؟ في 18 من شباط من عام 1952 دخلت تركيا في حلف شمال الأطلسي الذي كان قوامه 12 دولة، عندما تأسس في 4 من نيسان سنة 1949 ليصبح لاحقا التحالف الأقوى عالميا والذي يضم 29 دولة. اعترضت عدد من الدول على انضمام تركيا لحلف الناتو، وكان في مقدمتها دولتي فرنسا وبريطانيا، والسبب الأساسي كان القلق من احتمال نقل تركيا مشكلات دول الجوار والشرق الأوسط التي يهتم بها الاتحاد السوفيتي اهتماما بالغا، وتفاقم تلك المشكلات من مشكلة ثنائية بين دولتين إلى مشكلة بين حلفين هما حلف الناتو وحلف وارسو. احتلت تركيا المرتبة الثانية لأقوى جيش ضمن حلف الناتو بعد انضمامها له، وأصبحت من أهم الأعضاء المشاركين في الدعم والإسهامات، حيث احتلت تركيا المرتبة الخامسة على صعيد تقديم الدعم الشامل للعمليات والمهام التي يقدمها الحلف. فقد بلغ عدد الجنود الأتراك فيه 1100 جندي، ويصل الدعم المادي المقدم إلى 90 مليون يورو سنويا. أما عن المهام التي تقدمها تركيا في قوات الدعم، وأهمها أفغانستان، وصل عدد الجنود الأتراك فيها إلى أكثر من 500 جندي، لتكون مهمة تركيا تشغيل وتوفير الأمن في مطار حامد كرازي حتى عام 2019، بالإضافة إلى مشاركتها في قوات الدعم الحازم في المنطقة. أضف إلى ذلك لتركيا مساهمة في عملية الحرس البحري في البحر المتوسط ومكافحة الهجرة غير النظامية في بحر إيجا. ولتركيا أيضا مساهمات في تقديم الدعم للحلف في العراق وسوريا بعملياته وبالقضاء على تنظيم داعش. أما عن القواعد العسكرية فيوجد ضمن الأراضي التركية 26 قاعدة لحلف الناتو، أهمها تلك التي هددت أنقرة بإغلاقها، قاعدة إنجرليك، وتقع على أبواب مدينة أضنة، أضخم القواعد الجوية المقامة لحلف الناتو على الأراضي التركية، إذ أن تجهيزاتها من الطائرات والصواريخ وأجهزة الاتصال الرادارية المتطورة والبعيدة المدى، إضافة إلى تواجد آلاف الجنود الأمريكان والأوروبيين، سمح لهذه القاعدة السيطرة على الجزء الشرقي من البحر المتوسط. قاعدة كوراجيك تقع في ولاية مالاطيا، وفيها منظومة رادار تابعة لحلف الناتو مخصصة لأنظمة المراقبة وجمع المعلومات والدفاع. وتحمل هذه القاعدة أهمية مختلفة كونها أنشئت من قبل القوات الأمريكية. فبرأيك هل سيأتي يوم تغلق تركيا هذه القواعد؟